خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنىكم تكونوا في صحه جيده ان شاء الله، ومرحبا بكم معايا في قناه كويزين جميله. اليوم باذن الله ان شاء الله غادي نقدموا حلوه ديال الزمان اقتصاديه دوازواتاي، كتجي هشيشه وكتذوب في الفم وكتجي رائعه، ونفس العجينه وحده غادي نشكلوها على 4 باش تخرج لنا 4 الاشكال، كتجي زوينه ولذيذه بزاف، وفي الشكل ديالها وفي المذاق رائعه. غندوزو المقادير. عندنا هنايا كيلو ديال الدقيق الابيض، 4 ديال المارغرين، 4 ديال السنيده السكر الخشن، عندنا 2 بيضات، كاس ديال الزيت، كيس ديال الفاني، كيس ديال الخميره الحلويات 8 غرام، معلقه كبيره ديال الكاكاو وشويه الملحه. غندوزو دابا طريقه التحضير. غناخذ الزبده، غادي نديروها هنا، بسم الله. غنزيد عليها السكر، غنزيد كيس ديال الفاني، غادي نخدم الزبده مع السكر حتى تولي بحال على بودر، يعني تولي بحال الكريمه. نبقى نخدمها حتى تولي بحال الكريمه. بعد ما ولات بحال الكريمه دابا غادي نفكسو عليها 2 بيضات. غنبقاو نخلطو فيها بشويه بشويه حتى تخلط معنا البيض مع الزبده مع السكر. حتى تشرب لينا البيض. بعد ما شربت لينا دابا البيض، دابا غادي نزيدو كاس ديال الزيت. غنبقاو نحركو هذا الخليط حتى يتخلط كلشي، الزيت مع الزبده ويتشرب. خلطنا كلشي، دابا غادي نزيدو الدقيق. عندنا هنا كيلو والدقيق راه مغربل، غنزيدو بشويه شويه حتى تجمع لينا العجين. غادي نزيدو كيس ديال الخميره ديال 8 غرام، غنزيدو شويه الدقيق، وغنزيدو شويه ديال الملحه هي قريصه. غنبقاو نخلطو ونجمعوا العجين حتى تجمع لينا. هاهي تجمعات لينا كيلو ديال الدقيق، جمعها لينا. دابا غادي نقسموها على النص، غنحتفظوا النص هنايا، وهذا النص غادي ندير فيه كاكاو. غنبقى نخلط فيها حتى يتغير الكولور ديالها وتولي بني. غنبقى نخدم فيها حتى تخلط كلها. جمعنا العجين، النص درناه بكاكاو يعني شوكولات، والنص خلينا ابيض. دابا غادي ناخذوا غير طريف شويه ديال الابيض بحال هكا،
وغادي ناخذ شويه طريف ديال الاسود الشوكولاط وغادي نخدمهم ونخلي هادو نعاود نخدم بهم شكل اخر. دابا غادي نشدو شويه العجين الابيض، غادي ناخذو غير شويه ما ناخذش بزاف، وغادي نكورو كويرات بحال هكايا اللي صغار بحال هذا الشكل، يعني بحال هكايا. غناخذ العجين غير شويه صغير ونكورو. ما خصناش نديروهم كبار بزاف، يعني غير صغار بحال هكايا. غادي ناخذ شويه ديال الشوكولاط حتى هو نفس القياس اللي درت في الابيض، غادي نديرو حتى في الشوكولاط حتى هما صغيورين بحال هكا. غنبقى مستمره بحال هكايا بحال هكا. غادي نكورو مزيان، يعني نفس التقاده كيف البيض كيف الشوكولاط. غنبقى مستمره حتى نكورهم كويرات صغار ونرجع معكم. غادي ناخذ 3 بياض و3 ديال الشوكولاط وغادي نزيرهم مزيان باش يتلاصقوا بحال هكا. ونقلب فيهم غادي نعاود معكم واحده اخرى. كنشد 3 البوليود مع 3 ديال الشوكولاط، كنزيرهم حتى يتشدوا مزيان، ومن بعد كنقادهم بحال هكا ونبقى ندور في يدي نلف حتى تعطيني على شكل المروحه. ومن بعد كنضغط يدي شويه وكتخرج ليا على هذا الشكل مروحه. غادي نستمر بحال هكا تنكملهم ونشعل الفران على درجه 180. غادي نشعلو من التحت حتى يطيبوا باش نشعلو من الفوق يتحمروا شويه، وندوزو الجزء الثاني الشكل الثاني. غنبداو في الشكل الثاني. غناخذ ثاني 3 الكرات كيف الاول، و3 الكرات ديال البيض بيضين، و3 الكرات ديال الشوكولاط، وغادي نصاوبهم بحال هكا وغنزيرهم بحال هذا الشكل. نزيرهم حتى يتلاصقوا بحال هذا الشكل، ونضغط عليهم شويه من هنا من الفوق. ومن بعد كنشد السكين كنفلح شويه من هنا بحال هذا الشكل، كنفلح ثاني من هنا، كنفلح عاوتاني من هنا من هذا الشكل، وكنفلح من هنايا يعني اشرطه بحال هكا، وتنزيروهم بحال هكا، وكناخذوه ونقعصوهم شويه بحال هذا الشكل. غنعاود معكم واحده اخرى. 3 الكرات البيضين بحال هذا الشكل، كنزيروهم مزيان بحال هكا، يعني حتى تولينا على شكل ورده بحال هكا. نقعصوهم بشويه بهذا الشكل، وكناخذوا السكين كنفتحو من الوسط على هذا الشكل. وتنجمعوها بحال هكا، وكتولينا على شكل ورده.
غنبقاو مستمرين هكايا حتى نكملو ونرجع معكم الشكل الثالث. سرحت شويه العجين الابيض وسرحت شويه العجين ديال الشوكولات. غادي نشد هاد الشوكولات غادي نحطو فوق هاد العجين الابيض، يعني نقادو مزيان، يعني نقادو حتى نقادو، ولا كان شايط لينا من هنا نحيدوه باش نديروه في جهه اخرى باش نقادو. غنبقاو نقادو حتى يتقاد لينا نقادوه مزيان. بعد ما قطعت، بعد ما لويت العجين لويتو، بديت كنقطع فيه على هذا الشكل بحال هكايا. غادي نعاود نقطع من هنايا، يعني هذا الشكل الثالث، يعني تيعطيني بحال هذا الشكل بحال هكايا. غادي نعاود نقطع معكم شويه. تيعطينا على هذا الشكل. غنبقاو مستمرين ونديرو في الصينيه الفرن ونرجع معكم باش نوريكم الشكل الرابع. الشكل الرابع درناهم الحرابل، حربناهم، درنا 4 بيضين و4 ديال الشوكولات حربناهم، ودابا غادي نقطعوهم على هذا الشكل بحال هكا. ونعاود معكم وحده. كيجيو على هذا الشكل. غنكمل التتمه ومن بعد نتلاقاو في التقديم. هذه الحلوه بعد ما طابت جات محمره وجات زوينه وجات الشكل ديالها، وخرجنا منها 4 ديال الاشكال مختلفه من نفس العجينه وحده. وهذه حلوه ديال الزمان، يعني دوازاتاي كتجي هشيشه وكتذوب في الفم وتجي رائعه في الشكل ديالها وفي المذاق. وكنتمنى تجربوها. وما تنساوش اشتراك قناه كويزين جميله وتضغطوا على الجرس باش يوصل لكم الجديد. وغنقسم معكم وحده باش تشوفوا بان راه شيشه وكتذوب في الفم. هانتوما بان راه شيشه، يعني شيشه دغيا كتذوب، كتجي غزاله وزوينه بزاف. وكنتمنى تجربوها. وانتهت الوصفه اليوم، الى وصفه اخرى ان شاء الله، والسلام عليكم.